جوجل بتعلن عن موبايل جديد في الفئة السعرية المتوسطة وهو الجوجل بيكسل 8A. موبايل بمواصفات خطيرة جدا هنعرفها ان شاء الله من خلال الفيديو، وهنعرف اذا كان فعلا يستحق الشراء ولا لا، وفي النهاية هتكلم عن السعر. بس الاول صلوا على النبي ويلا بينا ندخل في التفاصيل. اهلا بيكم من جديد في عالم الموبايلات. هبدأ معاكم اولا بالمواصفات العادية للجوجل بيكسل 8A، والبداية مع التصميم. الموبايل مصنوع من خامات بلاستيكية بالنسبة للظهر، اما الاطار من الالومنيوم، والواجهة طبعا مصنوعة من الازاز، وعليها طبقة حماية من نوع كورنينج جوريلا جلاس الجيل الثالث. والموبايل مقاوم للماء والغبار بشهادة IP67، بيفضل لمدة 30 دقيقة تحت المية على عمق 1 متر. أما أبعاد الموبايل، الطول 152.1 مللي والعرض 72.7 مللي. أما سمك الموبايل 8.9 مللي والوزن 188 جرام. تصميم الموبايل رائع وشيك وحاجة كده سمباتيك في الإيد. الموبايل بيدعم شريحتين اتصال، شريحة عادية وشريحة إلكترونية ASIM. وطبعا الموبايل بيدعم بصمة الإصبع مدمجة في الشاشة، وبيدعم خاصية التعرف على الوجه فيس أنلوك. وكمان الموبايل بيدعم مقياس التسارع والتقارب والبوصلة وجيروسكوب، وبيدعم مقياس الضغط الجوي. ده غير ان الموبايل بيدعم تقنية NFC لدفع الالكتروني الذكي او نقل الملفات عن قرب، وبيدعم خاصية اوتو جي لنقل الملفات عن طريق فلاشة خارجية من خلال منفذ الشحن. والموبايل بيدعم صوت الستيريو علشان تجربة الصوت تكون قوية ونقية، وبيدعم ميكروفون عزل الضوضاء والضجيج اثناء استخدام الهاتف سواء في المكالمات او في مشاهدة الفيديوهات، يعني تجربة الصوت هتكون كاملة متكاملة وقوية. والموبايل بيدعم محرر الصور والفيديو والمستندات، تقدر تعدل على الصور والفيديوهات من خلال معرض الصور، وبيدعم تشغيل الصوت والفيديو بأكتر من صيغة. أما نظام التشغيل أندرويد 14، وألوان الموبايل الأخضر والأزرق والأسود والأبيض زي ما هو واضح قدام حضراتكم. دي المواصفات العادية اللي موجودة في الجوجل بيكسل 8A. نيجي بقى للمواصفات الرئيسية واللي من خلالها بنقرر هنشتري الموبايل وبنحكم على الأداء. والبداية مع البطارية، واللي بتكون بسعة 4492 ملي أمبير، وبتدعم الشحن السريع والشحن اللاسلكي بقدرة 7.5 واط. البطارية قوية وهتدوم لوقت طويل في كل الاستخدامات طوال اليوم، وهيساعد في أداء البطارية الكويس إنها تدوم لوقت طويل. دقة تصنيع المعالج الموفرة للطاقة 4 نانومتر. أما مساحة تخزين الجوجل بيكسل 8A، الموبايل بنسختين، النسخة الأولى رام 8 جيجا مع ذاكرة تخزين 128 جيجا بايت، والنسخة الثانية رام 8 جيجا مع ذاكرة تخزين 256 جيجا بايت. والموبايل لا يدعم تركيب كارت ميموري عشان تزويد المساحة الخارجية. أما شاشة الموبايل بتكون من نوع الأوليد بحجم 6.1 بوصة بجودة الفول اتش دي بلس مع معدل تحديث 120 هرتز، هيفرق في سرعة الاستجابة للشاشة في كل الاستخدامات، وكثافة بكسلات 430 بكسل لكل بوصة. والشاشة بتدعم خاصية ال HDR والسطوع 2000 شمع علشان الشاشة تكون فائقة الوضوح في ضوء النهار وتحت أشعة الشمس. وطبعا بتدعم الوضع الليلي ووضع حماية العين، وعليها طبقة حماية من نوع كورنينج جوريلا جلاس الجيل الثالث. الشاشة هتقدم أداء رائع وسريع وسلس في كل الاستخدامات، سواء في الألعاب الخفيفة أو حتى في الألعاب التقيلة زي بابجي وكول اوف ديوتي أو فري فاير، أو حتى في الاستخدامات العادية في الإنترنت أو مشاهدة الفيديوهات أو التصفح في الصور أو في أي استخدام أنت عايزه. الشاشة بتقدم أداء رائع جدا وألوانها متناسقة جدا. أما معالج الجوجل بيكسل 8A بيجي من شركة جوجل نفسها، تنسور جي 3، 9 أنوية بدقة تصنيع 4 نانومتر. المعالج هيكون موفر في الطاقة. المعالج حرفيا رائع في كل الاستخدامات، سواء كنت بتستخدم الموبايل في الألعاب أو التصفحات أو في أي استخدام أنت عايزه. وكمان بيدعم تصوير الفيديوهات بجودة ال 4K. نيجي بقى لكاميرات الموبايل، وأولا الكاميرا الأمامية واللي بتكون بدقة 13 ميجا بكسل بفتحة عدسة 2.2، عدسة واسعة الترا وايد، وبتدعم تصوير الفيديوهات بجودة ال 4K، وبتدعم ال HDR والبانوراما. الكاميرا الأمامية أو كاميرا السيلفي هتقدم صورة روعة ورايقة وواضحة وألوانها متناسقة جدا، ومن أهم ميزاتها بتدعم تصوير الفيديوهات بجودة ال 4K، ودي حاجة عالية في الموبايل. أما الكاميرات الخلفية في الموبايل بتكون ثنائية مع فلاش ليد ثنائي بيكسل شيفت. الكاميرا الأولى والأساسية بدقة 64 ميجا بكسل بفتحة عدسة 1.9، وبتدعم المثبت البصري الإلكتروني OIS علشان الصورة ما تكونش مهزوزة أثناء التصوير خاصة في الفيديوهات. أما الكاميرا الثانية بدقة 13 ميجا بكسل بفتحة عدسة 2.2، عدسة واسعة الترا وايد للتصوير بزاوية 120 درجة. الكاميرات الخلفية بتدعم الأوتو HDR والبانوراما والتصوير الليلي والتصوير البطيء والتعرف على المشهد بالذكاء الاصطناعي، وبتدعم تصوير الفيديوهات بجودة ال 4K. ومن أهم
مميزاتها بتدعم التصوير بالذكاء الاصطناعي، تقدر تعدل على الصورة أثناء التصوير. يعني من الآخر الكاميرات الخلفية في الجوجل بيكسل 8 حدث ولا حرج، رائعة في كل شيء حرفيا، حاجة كده على الرايق. نيجي بقى لمحتويات علبة الجوجل بيكسل 8. بيكون موجود في العلبة الموبايل وكابل يو اس بي تايب سي، ومحول التايب سي لمدخل 3.5 مللي مدخل سماعات الأذن، وبيكون موجود في العلبة دبوس معدن الاستخراج، شرائح الاتصال، ودليل البدء سريع أو كتيب التعليمات، وشهادة الضمان. نيجي بقى للخلاصة اللي من خلالها هتعرف إذا كان الموبايل فعلا يستحق الشراء ولا لا، هيقدم قيمة مقابل سعر ولا لا. من الآخر كده يا صديقي العزيز، الجوجل بيكسل 8A من أفضل الموبايلات اللي هتشوفها في الفئة السعرية المتوسطة. موبايل كامل متكامل في كل شيء حرفيا. لو أنت عايز الموبايل في الألعاب بيقدم أداء رائع وخطير، خاصة في الألعاب التقيلة زي بابجي وكول اوف ديوتي أو فري فاير أو الألعاب الرسومات العالية. ولو أنت عايز الموبايل في التصوير بيقدم صورة روعة، حدث ولا حرج. جوجل أصلا مركزة على الموبايل ده في التصوير لأنه بيصور بالذكاء الاصطناعي، تقدر تعدل على الصورة قبل ما تاخد لقطة. أما لو أنت عايز الموبايل في أي استخدام أنت عايزه، الموبايل هيقدم لك قيمة مقابل سعر، مش هتندم لو انت اشتريته. نيجي بقى لاخر حاجة ودي اللي هنهي بيها الفيديو، وهي سعر الجوجل بيكسل 8A. هقول السعر العالمي للموبايل والسعر المتوقع في بعض البلدان العربية. سعر الموبايل بالنسبة لنسخة الرام 8 جيجا مع ذاكرة تخزين 128 جيجا بايت بحوالي 522 دولار امريكي، يعني بالمصري 23999 جنيه. موبايلات جوجل ما نزلتش مصر ولا مرة بشكل رسمي، نزلت بضمان دولي. اما سعر الموبايل بالسعودي 1899 ريال، وبالاماراتي 1899 درهم. اما سعر الموبايل بالكويتي 154 دينار، وبالعماني 199 ريال. اما سعر الموبايل بالدرهم المغربي 5507 درهم، والسعر بالليبي 2886 دينار، والسعر بالاردني 367 دينار. واخيرا سعر الموبايل بالدينار الجزائري 108243 دينار. ده سعر الموبايل العالمي بالدولار الامريكي، والسعر المتوقع في بعض البلدان العربية. لازم تعرفوا اصدقائي الاعزاء ان السعر قد يختلف بزيادة او نقصان على حسب الدولة او على حسب الاسواق. وعلى فكرة موبايلات جوجل ما نزلتش معظم البلدان العربية. وبس كده، يا رب الفيديو يكون عجب حضراتكم وقدرت افيدكم بشكل كبير. لو عجبكم الفيديو ما تبخلوش على اخوكم بالدعم، لايك للفيديو واشتركوا في القناة وفعلوا الجرس لو بتشوفوني من على اليوتيوب. اما لو بتشوفوا الفيديو من على الفيسبوك، لايك للفيديو ومتابعة للصفحة. في النهاية ما تنسوش تصلوا على النبي. اشوفكم على خير في فيديو جديد ان شاء الله. سلام. Hey, now who's that? Everybody stop, stare, looking at me, looking at you high.